اطيب كباب بدون فرن بالطاوة. خلون مقبلات تمطروها بالليمون اللفة. شي سويته على القناة كلش سريع وسهل وما يفشل عندكم ابد، اذا تحبون تشوفونه. سهمكم العافية. الرحمن الرحيم. هنا عندي صدر دجاج 3/4 الكيلو، هنا عندي لية ربع كيلو، هنا عندي طحين حتى لو مال الحصة يرهم، بهارات، زنجبيل، دارسين وبابريكا حلوة، هنا عندي معدنوس، هنا عندي فلفل احمر، اذا ما عندكم فلفل احمر عادي هم يرهم، خلو اخضر، هنا عندي 2 فلفلايات حارات وبصل. راح اثرمهن بمحضرة الطعام واعجنه. الطاوة ما تلتصق، واذا تلتصق خلوا لها ورق زبدة حتى من تجون تقلبوا الشيش الكباب ينقلب عندكم بسهولة. شلون هالشكل بالطاوة بطريقة تعدلوه. هنا بعد ما فرشته بالطاوة أهم شي تخلوه مستوى واحد، تجون تحددون يعني الشيش هالشكل. خليته على الطباخ راح يشتغل بالصلصة، راح أخليها فوقه. الصلصة تتكون من دبس الرمان وكاتشب وليمونة برشت القشر مالتها والمي خليته هنا بهاي الصلصة. هاي المقبلات الخاصة بالكباب، بصل على شكل شرائح وسماق ورشة معدنوس.